راشي فتح عاطفك قرب ودنا سوسكي كنعب أنا دليكن ما أنسيتك أي قد فكر متراش أنا خاي قد فكر تايش تقبر الخمسة أردن نزلك أقول لكم تلك نخاط قروة نقرر نسكت أيكدن عندهم نعارحك أيكدن نيقد فكان أيكدن أرحك أخي ده اللي حزبون كده ولا تنبيت هو سرعة نقر بقى أخي الناس كتطول أيكدن نعك خد سدن زلها أنا عادي السدن لك تعمل أنا كيف أورني أنا إيش نسيكونة نسيت عارفة إيش نسيت عارفة رسح ركاش سلام نيديب إندنا يوتيوب شانل تختاتلتي لك عبيتي هاماي دقنا دقي كتشاسي ساي برانكنا ما تلو مع أنتي نمانيو هاني كم تزولكم فتنا يتمالي فيديو كم تزنقركم أنا يا مالتي أو برانك غيرنا يعني أنا نشوف أو أنا خان فانا دويلة لا تمثلا أنا يا بدنبينا خنعودا ما تحسوا يوم بونت كل تتعاملوا محادثاس شتنا قور لا اخترخهم كلا سايتن بس ما كباد قداي مالتي كباد قداي بتعامل مالتي فاني ناتي نفقوت ما فرانك يناينهم حساوي متشم عنهم حاسه تفلطني يا بدر نورمالي كو ناتي كوي تحساو جن يدلي كيفان وجي ودا وجي ماني قال زي امني تخغرلي ترفو دخاميك ساي برانكي فانا بحزي اي قرتا زان بيتي انا هولي قرتا كلي بحزيو انا غري قرتا يلكن قال عبيتي مخنياتهم ريل برانكي قال عبيتي برانك نعاون تقورن برانكي نعاون نقورن برانكي ناخذ نقورك برانكي سو نيلو ما انت فيديونا عارفكم زخونه يطارطرنا انتو تزغاجي خي خود زان بيتي تزغاجي لا زياداي فغري هذا لك عبيتي على صفيعات تاخذ كدي اي قرتاون تقورن اي مسلنن انا اكيد نمبر نعم اي ناخذ صفات نطيره انا خاطو زرزير اوز فيديوز انا ون نخالاي غزي اوز فيديوز يلخ كلتي من كسرحو اوز فيديوز انا دك عبيت بتاع حريف فيديو يخون ساعه مطرشام سنه صنحو سبسكرايب غير يرسع نا فيديونا يساي دك عبيتي نفاني نصبع علينا دكم عارف غيرنا نچلاينا كنصللاينا يساي صفعتنا انا حري خفسك صفاك انا باخي حلف لي لو ما انت انا اكيد صفاني زفرح زلخو بتا نصبعنا دك عبيتي سنزنقع قعيلاتنا حريف غيرناسي كنچللا اينا دكم نعداينا يساي كسام مጨረሻ ማለት ምሳና ጽንሑ ሰብስክራይብ ጉሩ አይخفل እንደቅ عبيت ሰብስክራይብ ምግባር ና 20k ራን ንገር ደቅ عبيت كسام መጨረሻው መጽአኒ ደቅ عبيت እንቺ እጅስ ደምብሽ እኔ ሻበሬሊ አረ ታም ከዚ تقوللهم بمعزم بيمصخي خميلك مصخي من صوعك ما بدفنا يمصي ملكتك انت تقوللهم من ما قطمو زنيرا انا تقول تلطشكين يا اخي تكبر مزي من صويوا باي مصي ملكتك اني مصوعش تاش تقوللهم سو اسكردني قطم يك تمساسيتنا نواق نيرنا قطم مصخي كاي لكم سنا زمسط تاي ችግር የለው ኖርማል ይኮ كمل نورمال كونا ساعه كغزاس نورمال تاي مسام كو نورمال ነገር ኮ ይፋን يرا يعني أساسنا سرعة قد كل ما سخورة دي ما أسباب مبلية شورة ما تنح خلاص أسباب مبلية إذا خير تقول لهم تساري ملكتك أنت تقول لهم سكر الدنس دستانا زين دبا عندي عودة من سوي وقت جمر من سويك متعي أي ملكتك من سويك متعي أي ملكتك ملكتنا الفران بس أي ملكتك كده تايش تقول لهم دليتنا دين قبل أنتك نسرعة قرص خا نسرعة قردا دليتنا دين لك سوك يا أختي تقول لهم سو أعرف أنا ما صار شيء لنديانا هذا كده أنت ساعمنا بشكل أفنى مو تايلهم سخط الساعة أنت هاي استعمال لحزوجون تايلهم سخط الساعة رحكني نفقد زين دي مزي أودي كل ما راح أطل حماني أنت حفتي محرنا تاي تقول لهم أردن أدم سلد ما نشتاي تقول لهم إذا تروح أردن سلنا عندهم بيت هو حلافت من قد دي خد خدنا كا تقول لي أنا كفقرني خايتي سلد لهم رمض هاني هذه فقرني خا بفقرني أنا بزيها نشخل اللي مفقرني أنا سنسرعة قرب جها قدف أقمي ما هم يتقرب يسيرون كنا عيتن فرق إحنا عتوا زلها أنا استعقد للكم سنة هم تقبر زلها أنا بقول عبيتي ما يخشى راش سخي كميل أنا أخذي فلتكس كميل فأرخك حرق زي ما راح أنا بسلام إذا بمسدد لي إذا أي ملكتك كان سؤال سخاف كحزل لي سقبل نعم ما سوي
نايك مزاندا أنا تحاورن كعود نقدم لهم عن تايت قور لهم زي أنقر نطرح تايت قور لهم دستانا زين قبر تايت قبر تايت كايت قبر ندس لك تخوين زي قبر مسألة يكون لك أنا فرني خلنا له الكاستيل كم ساعة ماني خصغي أنا فلتك نجرش فرني يسووني ناتيون نحاو كاسيتك يا تايت دلخا أنا نشتحفر مين تحاوي حاوي ناهي من ياكل كم زفكرك تفدي حتى ترجعون لخدي ترى سنحاول ولا وكان ديتا كويت وصل أنا بس نسعد كواقع بيز مكر زلها بجح أنت بتشهد يمكن تايس تقول ما نمتيلو أمزح يسول الناس ينقبر أي تقبر كيلك الله أنا نهلص من مسمان نكون سيف عدلك لك تعم ويلك حيلي هندي كم يزال خيام مسألة كويو أنا من مسألة كان تخوين زيد كخوينو فرن نعم السخن أنت قصن دبلية أي ملكة كان سقال أي ملكة كان كراب لا راح عندهم مسخة تقبل هايش تقبر اللي خلها لنا ما تقبر اللي 5 أنت سمعنا تقبر اللي 5 لأن تقبر اللي 5 بس تجي قبر تعمل كده تقبر أنت الكاد اللي تقبر سددنا الشيء أي سددن هايش تقبر اللي خنقرن نبغى تقبر اللي 5 بس تجي قبر كم أنا خي ملكة هاك ما راح الله بجخي ما رأي مسلك سددني بامو سددني ما سددني اشتيت قرر لهم زي أنقرن راح تلقى صحيح فيا تيك أتمسكنا نيرناك فقرنا نقبرها أنت تحفر عندي خاف أرنا تلمس لها تخوين خافر أحفر وجهنا عاوز قتير كسف أرنا قزع حق ما يفلتن ماني غسكي نسخ بجه راح قلنا ما أخذنا يتوه بجخي لك سمعني أنا بتأكسي هو واقع كزم كرز لهم بقى راح قلنا كمتشتي هاكي أنت ربيخني راح قلنا حزبين نحن واقع لها لي ذلك هذا نص مع ساعة أنا مسأخذ مسوا ما يتزارم من الزارم من يبلين فلاتي سيستري سمعنا ما دام هلو الدمامس متشتي هاكي أنت ربيخني هاي استقبل اللي 5 أرد نزلك هذا اللي هو تلك نخاط قروة نقرر نسكت تلك مويت وأنا ترى تلك قروة شيء تلك كم ساعة بس تجي قبر أنا قبر أنا فورني خلنا لسه استأخذين كذا أبدي للكشي من فورني فورني زنبيتي من فورني وصلنا عند خدنا حقلنا بالجحر حقلنا بغني ما تاخذ قبر ما تخبص من نزيلوا أي ملكتك كان نايم زي ما أي ملكتك كان عخا خلي شيء تحسن سمعنا ما تدمسنا ده فكيت ربشنا في دلنا كوينا ندك نعم برحق أنا عارفة هترحق أنزل لها أنا عارفة أقول لك يا هيواني كأنا يكرحق أنت حيواني يلنا صبا طفلنا كرحقنا كخيوتنا وصلنا خيدلنا ك قد فما أخذنا صوت تلخا لمسك لي خيخون سهلنا أرجع قد نعايز خن كمان أنا هيك قريخ خسن نخلنا هنا شيء أفتي أنا تشرشنا أخي فلتكين كلنا من يغي كسر كواجن أصيل كواجن سقي خو قتلنا زي الخزان بيتنا ما صحيح ما خلوك أرد حفر الصحي وعكنا جزع لها يقع يكيد لنا مس أنا بس ما عندي راح أنا بجحي خيل سهرة آخر اللي ما نفسنا أنا هي خيدي ناوي نهي أنا نهي زي نقولك زي بأسكم ما خيدي أنا خبأسكم يدلنا يعني أرحق لي لك هذا يتكلم ما سردني حزني تلاقي إيش كسر ترى أصلا لا تاخذ خلي سو كذي تم سهرنا كي أنت تعين بكاش سوي خص أحمد زي تايز كله كم كيف يجي قبره يمسك سوي تعرف خاكو يعني نتاي تنبيتو نعيش ما كور قدفن عخي تخورن مالتي من يو شراشين فلتكو سوي غتلقى خي قال عبيت كدلنا نكا كيف أن الله كدنا كسرحنا نصر أي كدن عندهم نعارحك أي كدن نيجر فكان أي كدن شيء أي كدن أرحك أخي ده اللي حزبون كده لا سكن الدمامس قال عبيت كده لا أنا عايز لك هذا اللي حزبون أرحك ما بيكرر أرحك صورني كي أنا يكرر سيدة توزما قطع زي بالكواس الكاب سلام سردا هنا أنا مسح من بيزارن تنبيتو سرعة نقر بقى خيد الناس كتطوي أي كدن نعك خد سدن زلها أنا عادي سدا لك تعمل أنا كيف أرني أنا إيش نسيكونة نسيت عرخة إيش نسيت عرخة رسح ركاش تعال نسوي خص أنا عايز يتفتن خو مختلني يدخل بدون بيسهل أكاركاش مهنكا كوري خان النيخة مسكالي سوق أنت أرني سافر أنا قال نسيت خوك عيد الانتردي كلام خيتنا خاني ترحقنا بس لك هذا اللي سلام كل زارف دنا ما يكسد ثواني أما صحيتو أكل أنا كل رحاي أي تقرويا ما نما مسافة أرس هيدا نبكي لأن عندها القسلنا خيدنا أي لك أرحق لي باب أنا ما جالك ما صفات حكا خي مثلك أنا خاصة يقدر كان شيء أي قدر لا تلوين نصاها أنت يمت كذا يمكن كله أنت يمكن تعود اسمه من يخي جوزي ماني كم فاكر أي لا يا زيها أرح الله يقدر فيك أرح الله ما قالت مخزارة كده لنا ناس تجريو أنا إن خيدنا بجح قولوا لك مش أي تواقعي أدرى ما يجي ترى شو كبسوا بالسيلكم كي تريا يا مارن سرده ناس سرده ما يكسده
أنا إسريت خش أنا إسريت خش أنا فلتك انشراش قسك تواقعني قسلك لك تعمل وا نخلي تحت عدني حق لو ما عندك ستدقق في بيته ستدقق خشفن نحن مهنا بمعرفة راح قلنا با لا ما سردنا أعطينا عندنا راح قلنا هنشي ناس كذا بيت بمعرفة ما كده منك كده بنا هنشي زنبيتي تعرفك خير لا ما بجاخ إحنا بسلام كنا واقع له نهي ما بتعمي كدبرة ماريم بتعمي كدبرة دسيين زي كل نجار بس أنا هاي شيء ملكتن أنا فاني نص حاب تعمي زفكرك كل ما راح أنا هم زفكرك نبر زي اللي ما مسافكر أنا خنبر تودي بكا يدليكن عندك أنا بخاف يدليك أي فاتحك هاي لازم مسجج تودي نعم راح مسجج تودي يا قاعد سيلني تحزق أمان قال ما تنخ أسيد اللي بك صورني يا ولدي سمع أي أنت خلاص في ساعة غير كلا راح أصحي ما يكتسعني شيء تحفرني خا بس تجي قبر ولا بتهي ملكتك هاي تقبر منو كتقبر كأنا سيف أدل كان لك ناتين بتشاي ما نمك تجي سايت خل نعم مساحة من يفزرك كذا تود نزل لخنا راح أنا بدي ترى شو تفعلنا أي تكتات خلي يزقبك سمعني تقول محرنا دوكا فاتحنا هكا راشي راح قلناك خيوط نوصلنا وصلنا كيوتنا ما رأيك نبأسنا اللي متقبل هو قاعد مسرد اللي نعم بجها صغيرنا كاس منه أكدنا أسرد شي دقامي إيدك خيت سدلي إيدك خيت سدلي سرد منع سرد كده ما نمختاري كل أقوال مساعدة تزارع ما أنا عايز يجبرني راح أوصل كل ناتن بتشاي تودي أكازي أكاني دليكن ما أنا سيدتك أي قد فكر مو تراش أنا دليك أنا خا أي قد فكر بهنا خا أنت ودي أرجع خلنا يحصل كده شو نعيس دحين سمعني بقى بزاف مسافر كرة سوي كنبر تجلك لي تودي أروح تنسي بقى كذا حسك زفرك عشان زفرك أما أنا زفر سوي اللي ما كيف كركني لنا لا هتزلها بوتا اللي نعخي من بوتا يبلك اللي متقول خليني فارط أنت حزي نعيد في النور راشي فتح قدامو طيمون قبل يمي عمر لا قلت تفعية رسنك لا لا أي تفرن خلفان عني برانكيو بقى برانكيو نايزة أيديا زي وانا تنساشنا بعدك وديناكو اندي لك زنبيتي سمعت وعدك بابا شوف فيديو ودياتنا خص كميل كي خطوعي انا فادا سوري انا يا مارم انا يا كاتشي انا ودي خلنا بايزوي نعم بتشيخون كان لا عقلي فعنيو خلينا قد اي كرتا بوايش ميكرتا اي تكي على لا يا كاريبا يا يصل اكو قدين فكرس كمقابر بتا سوري كانا يطفاتنيا بالا بيت سيكونا بقى تكي شي نورمال يا دك عبيت تفكر እንደዚህ ነው ብቻ حارف فيديو زين حارف فيديو جينا አካውንት أكيدن رك جعنا سيد نشان فيه ما بيتينا أتشالش أمين أخذ لي فسك كميل كم نسخن كميل كان نسخن على السعمة كميل كات سعمة خذ ما كميل خذ لا بيتي أنا زير سوري أنا بخد جيرة شو من ميجا أنا يسوع تنقل زين زين فعنا تكون طبعا أراش عرفت حب وا እኔ ደግሞ ተሸክመኝ ነበራት ፎቶ ማገባሽ እኔ ሒዛት ተጓተበት ሪል ፍቅር ርኢና በስ حقኛ ፍቅር ብቻ ደቂ ዓቢት ነይሉ ማዓት ቪዲዮና እዚ መስል ነይሩ ናህታ ሃሊኹም ናሂ ፍራንክ ተይሉ ከባድ ጉዳይ ደቂ እኔ ፎቶኩም ለኹረኩም ደቂ ነይሉ ማዓት ቪዲዮና እዚ መስል ነይሩ ሞችኩም መቀጻለ ቢለ በሐድሽ ቪዲዮ ረኻ ሳይ የነገን ማወቅ ፈለኩኝ መጪውን ማየት ናፈኩኝ የፍቅር ምርጫ